كريم زينون، كريم بيخترق بمرر، حلوة التمريرة، مار خوري بيسجل هالمرة، أولى نقاط لمار. مرتين أمام فريق بيبلوس ذهابا وإيابا، منه بعيد يعملها هون أمام فريق الرياضي إذا كمل بهالشكل، وهيدي النقطة الرابعة لمار خوري. مارك كمان عم يخترق، مارك خوري السلة محتسبة، rebound لعلي منصور، بيطلع بال fast break، بمرر لأمير سعود يلي بيخترق، أمير بيعطي التمريرة لمارك خوري، حلوة التمريرة بتوصل لمارك بإيده الشمال، بيسجل نقطته ال 12 مارك. نقطتين جداد عم يسجلهم مارك. أمير حلوة التمريرة بسجل مارك، 17 نقطة لمارك خوري. تحت السلة basket in لمارك خوري، بسجل مع الفاول. 19 نقطة لمارك.